زيد وسولفت وياهم، قلت لهم وحده منهن اللي يدعم ويمشي ما له عرب عمي، اللي يدعم ويعوف الضحية ويمشي ويخليه يرفس بالشارع ترى ما له عرب ولا يترجل ابو زيد تشيل وياه. واللي يرمي بكيفه ويستهتر برواح الناس عمي، حتى ذا بطوبه ويصيب له واحد، بعرس ويصيب له واحد، بعراضه ويصيب له واحد، يتبختر هم ما إله عرب تشيل وياه. اللي يسوي دقات، ولو انا رافض الدقات، ودائما اصرح بالاذاعه بالتلفزيون بكل مكان بالمجالس، اقول لهم عم الرمي لا الرمي، مو ليش؟ حفاظا احنا ناس مكتظه، هي المدينة مكتظه بالسكان، فهذا الرصاص وين يروح؟ يروح بالوادي، فلذلك تشوف خطابي من هالجانب هذا. فانا بالنسبة لي لا الي علم ولا ادري، والموضوع صار اني، واليوم انا محول بسادتي بجاويدي بعربي، ما يريدكم الا.